والشمس والضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها وألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب الثمود بطغواها يزن بسشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فقرها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ادخل على اهل القبور السرور، اللهم اغني كل فقير، اللهم اشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروه، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل اسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، انت على كل شيء قدیر برحمتك یا رحمان. پروردگار خیر برکت نازل بفرما، شر دور بفرما، یقینیت و وحدت خدای در قلب جمیع مؤمنین از ما خلق رو جاگزین بگردان. پروردگار پرچم اسلام و مسلمین سربلند بگردان، پرچم کفر و منافقین مشرکین سرنگون بگردان. پروردگار تاجر به ظهور آقا امام زمان حق بگردان، مال انصار مولا خاک پای مولا شما رو بگردان. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. بر محمد و آل محمد صلوات.